اول مرة في حياتي ادوقها واول مرة في حياتي اطبخها. البامية الويكا حلوة حلاوة. ايه الحلاوة دي وايه اللذاذة دي؟ طعمة يا جماعة. اول مرة في حياتي بصراحة اطبخها، بس انبهرت من طعمها الحلو. سهلة وبسيطة وخفيفة وطعمها حلو حلاوة، مع طبق بتنجان بقى من بتاع خالته هند. يا سلام. في الاول انا جبت نص كيلو من الباميه، نضفته وقطعته زي ما انتوا عارفين، وجبت كوبايتين كبار كده من الميه، غليتهم على النار، نزلت فيهم بمكعبات مرق وكزبره ناشفه وفلفل اسود وملح وسكر، وكمان طماطميتين متقطعين وقرنين فلفل كده حار متقطعين، ونزلت عليهم بنص كيلو الباميه اللي انا قمعته ونضفته. هنا كنت نسيت احط التومه، رجعت حطيتها تاني، حطيت لها كده نص معلقه من التوم المفروم وقلبتها فيها وهسيبها بقى تستوي. الله على الحلاوه. بعد ما على بال بقى ما تستوي كده وتاخد راحتها في السوا على نار هاديه، عملت لها بقى الطشه كانت معلقه، نص معلقه كده من التوم المفروم برضو، على نص معلقه من الكزبره الناشفه، على حته زبده وشويه زيت، وحمرتهم كده. وبعد ما الويكه كده استوت، هرستها سنه كده بالشوكه، يعني هرستها هرسه خفيفه كده، وبعدين حطيت عليها الطشه الدقه الحلوه دي وغرفتها بقى بالف هنا وشفا. بجد من احلى المرات اللي كلت فيها باميه. حلوه جدا، احلى بكتير جدا من الباميه ام صلصه دي. بصراحه يعني تحفه، انا انبهرت. جربوها بألف هنا وشفا. ما تنسوش بقى اللايك والمتابعة الحلوة منكم. بحبكم جدا في الله. سلام عليكم.